ونقول لكم، شوف عقد ماجر هناك، عقد ماجر اللي تشوفوا فيه هناك راه موجود. ها لو كان نروح ليه العداله، لو كان نقدم هذا العقد للعداله، العدالة تعطي لي حق 100%، لان الفيفا n'en parlons pas 100% تعطيني الحق. ولكن انا كانسان نحترم كثير كثير بلاده، نحترم كثير الفريق الوطني، والفريق الوطني عنده مشاكل كثيرة والناس تضحك علينا. ما نقدم اي شيء، ما نقدم اي شيء لاحترامي الى الجزائر، حتى لو نخسر انا ما فيش مشكلة. العقد هذا بالنسبة لي ورقة هذا ما فيش اي مشكلة، ولكن العقد الحقيقي بالنسبة لي هو عقد اللي مديته منذ سنوات وسنوات وسنوات مع 30 مليون جزائري، 30 مليون جزائري، عقد المحبة، عقد المحبة. ونزيد نقول لكم كلمة أخيرة، أنا واش يفرحني كي نكون في الشارع والناس صحة ربح، الله ينصرك ماجر، ربي معاك ماجر. أنا هذا هو العقد الوحيد، أما هذا كله ماجر نحييوك. أي شيء. ونحييو شجاعتك، نحييو وشكرا جزيلا.